جات كبيره. كبيرة على هاد الاخر، خسرتها، كدرها غير الطبلة لهيك. هنايا البنات بغات تفرش هاد الطبلة هادي، حيدات ليها القلاع داك الكرونه ودارت ليها. الله شحال زوينة من الريحة ديال هاد القلع، فيها واحد الريحة سبحان الله العظيم بحال كتعجبني الريحة ديال هاد القلبه. ولا جات كبيرة ديريها في الطبلة الاخرى الكبيرة. لا. وشنو ندير هنا؟ ها. شنو ندير هنا؟ عندها الطبلة. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ الحمد لله. غنشارك معكم هذا الملوي ولا المسمن ولا كيما بغيتو كيما كان. ايوا هادشي اللي كاين. دابا عندي هنا العجينة، عندي كيلو ديال ال force مع زلافه ديال الفينو، ودرت شوية ديال الملحة، شوية ديال سنيده باش كتحمر المسمنه، وشوية ديال الخميره، هاد الخميره ديال فورية هادي درتها هنايا وعجنتها. من بعد ما عجنتها خليتها هنا في هاد البلاستيكه تطلقات. انا عجنتها الصباح تتغدينا، عاد دابا جيت باش نصايبها. وعندي هنايا باش غادي نورق المسمن، عندي هنايا شوية ديال الفينو كندير عليه شوية ديال هاد baking powder ديال الخميره ديال ال sachet، وكنخلطها باش غادي نورق دابا هذه العجينة. عندي هنايا الزيت حتى هي باش غادي نورق، والزبده باش غادي ندهن. ايوا هادشي اللي كاين، وخليكم معنا دابا. الطريقة غادي ندهن هاد اللاطه هادي باش غادي ندير فيها، ها هي. كندهن يديا بشوية ديال الزيت كما كتشوفوا بحال هكا، وكنديرهم بحال هكا كويرات. وندير في الطاوه ما يطلقوا عاود شوية، نغطيهم يطلقوا شوية ونولي نرجع نكرس المسمنات باش يفطر الواحد في الصباح. جبت الطبلة لهنايا، عييت بالوقوف الصباح وانا واقفة، راكم عارفين الشغل ديال الدار وشي منك. ايوا هادشي اللي كاين. هانتوما البنات من بعد ما كملتهم كندهنهم بشوية ديال الزيت كاملين. ونولي نغطيهم بهذا البلاستيك. هانتوما كما كتشوفوا بحال هكا، ونخليهم يطلقوا شوية ونرجع معكم. يلا هانتوما البنات من بعد ما خليتهم ارتاحوا قرصت هادوك، انا غادي نقرص معكم. هاد الجوج بقاو لي هنايا، ما بغيتش باش ما يجيش الفيديو طويل. انا غنقرص معكم هادي. غندهن بالزبده، انا ما ذوبتهاش، خليتها هكا. الا بغيتو تذوبوها ذوبوها. نرش بهذا الفينو هذا اللي درت فيها الخميره. كنجيب العجينة بحال هكا، كندير شوية ديال الطحين، كنجيب عاود الطويه الثانية وكنطويها على ثلاثة، هانتوما بحال هكا. نشد، ما كنتزيروش، كنحط غير بحال هكا، ها كنمشي كنشد غير بحال هكا، ها لا ما كنزير على العجينة، كنمشي ها حتى لهنايا، وكنجيب هذا الراس هذا وكندير له هكا، هانتوما شتي. عندها الطبلة، كنولي عاود نكرس بحال هكا حتى كنسالي العجينة كاملة اللي عندي، وعاد نوض نطيب. خليكم معنا حتى نكملوا ونجي نطيب وغادي نقول لكم النتيجة عاود. هانتوما البنات من بعد ما كرستهم، وما تكرسوهمش البنات بزاف، وكتبقاو تقلبوا بحال هكا بحال هكا باش كيتحمر. ها شتي، ها هما من بعد ما طيبتها، هانتوما شتي كي كيجي، ها كيجيو مورقين. ها ايوا هادشي اللي كاين. هانتوما البنات من بعد ما كرستها حتى هي ما تكرسوهاش بزاف، خليوها شوية غليظة. من بعد ما طيب على الوجه الاول غادي نقلبها، دابا غادي نقلبها وكنبقى نقلب بحال هكا. الله اكبر. ايوا هانتوما البنات من بعد ما طاب، هانتوما شتي كي كيجي، ها كيجي غزال مورق. ها كب واحد الكاس ديال.